فد يوم عندي بايسكل. طلعت بيه. دا اسوق هالشكل على محمد القاسم وانا دا امشي، وكان يجيك لوري سريع يا ستار وينقلب على الخط السريع. هاي السرعة كم مرة نبهوهم، السرعة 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 ما يبي وياهم. حتى يكتبوه لا تسرع يا بابا، لا ترى صبينا الغدا. اي كتبوه بنوبات على الكوستر. اسمع خويا، انا سويت العالم يريدون يعدلون اللوري، يريدون يعدلون، ماكو، ما يتعدل ما يتعدل. سويت انا سويت بيتنا قريب. نعم. وكان اطفر البيت، عندنا حبل من هذا الجنب القوي. حلو، هذا يشر عليه هدوم. اي هذا يشر عليه مالات الخاولي مالات المقلب. خويا جبته شديته باللوري وشديت الطرف الثاني وين؟ بالبايسكل. قلت لهم انا شنو راح اصعد على البايسكل، انتم بس تتشوله بس. 1 2 3 سويت هالشكل هالشكل هالشكل، كان يقوم اللوري طلع كل شيء ما بيه. الولد؟ لا الحبل. والولد؟ الولد مات الله يرحمه. الحبل انت شو تسلب الولد؟